مساكم الله بالخير يا شباب. كثر الكلام عن أزمة اقتصادية ب 2020 وأنها بتصير أزمة اقتصادية أقوى من أزمة 2008، والسبب اللي بيخلي هالأزمة بتصير أكبر من أزمة 2008 وهو أن أزمة 2008 كان سببها خلل في قطاع واحد، وهو قطاع الائتمان الخاص بقروض المنازل فقط. لكن هالمرة الخلل بقطاع الائتمان على مستوى الدول، يعني خلل بالدين العام لدول باقتصادات كبيرة. طبعا مو شرط ان هالازمه بتصير في 2020، ممكن تبدا باكر، ممكن بعد شهر، او ممكن في 2020، او ممكن بعد 10 سنوات. كله يعتمد على سياسات الدول وقدرتها في تقدير الاسباب. الشيء الوحيد اللي ممكن يخلي هالازمه تبدا هو البابليك بانيك، يعني لما الناس تخترع وتروح تسيل الاصول اللي عندها لانها متوقعه ان الاسعار بتنزل، او انهم ما يثقون بالنظام ومستقبل الاستثمار. طبعا الازمه هذه جايه سواء باكر او بعد 20 سنه، والسبب ان النظام المالي اللي هو الفيات ماني لازم يصحح نفسه كل فترة. هالكلام مو أول مرة ينقال، عايزنا وإحنا نقوله، لنا رواية اقتصادية تتكلم عن تاريخ النظام المالي وتشرح لك وتبين لك أن هالنظام اللي وصلنا له اليوم اللي هو الفيات ماني مو صحي اقتصاديا، ولنا سلسلة من 10 حلقات تفصل لك هالأمور، ولنا ندوة على يوتيوب موجودة هم تتكلم عن نفس الشيء. طلع عليهم إذا يهمك الموضوع. نرجع للأزمة، شنو أسبابها؟ خل عنك كلام الجرايد والتقارير بالتلفزيون وحركة البورصة وارتفاع الذهب، هذا كله تحصيل حاصل. تبي تعرف أساس المشكلة؟ دش يوتيوب وشوف مقطع العودة للذهب والفضة، وراح تكتشف أن كل الأسباب الثانوية اللي تشوفها بالتقارير والجرايد جاية من الأساس هذا. زبدة الكلام هي أن الاقتصادات الكبيرة، أمريكا مثلا، واللي وايد دول تعتمد عليها، قاعد تزيد دينها العام سنويا، والدين عليه فائدة، يعني أصل الدين لازم يرجع والفائدة لازم ترجع. الدين العام هذا قاعد يتوزع على طلبة عشان يغطون تكاليف دراستهم، على ناس تشتري بيوت وسيارات، على شركات قاعدة تستثمر، على أمل أن الإنتاج القومي راح يرتفع بمعدل أعلى من معدل ارتفاع الدين العام، ويكون بالنهاية قادر أنه يغطي فائدة هذا الدين. لكن هالشيء مو قاعد يصير. اللي قاعد يصير أن نسبة ارتفاع الدين العام أعلى من نسبة الارتفاع بإجمالي الناتج المحلي، يعني كأنك كل سنة تقترض عشان تسكر مصاريفك، وما راح تقدر لا اليوم ولا باكر ولا عقبه أنك تسكر الدين اللي عليك. ومعدل الإيروي بانخفاض مستمر، لأن النظام اللي عندك مو قادر يستخدم الزيادة السكانية في زيادة الإنتاج القومي المستدام اللي دوره أنه يزيد إجمالي الناتج المحلي. فتخيل أن أمريكا هي اللي تمر بهالمرحلة، ووصل فيها الدين العام إلى 22 تريليون، ونسبة هالدين فوق 100% من إجمالي الناتج المحلي. ما يلام ترامب لما يصير وايد أجريسيف بقراراته، بداها بصفقات الخليج وحرب الرسوم الجمركية مع الصين، ضيف على هذا إطراق خروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي. ويجيك فتح الاقتصادي يقول لك في اليابان نسبة الدين العام فوق 200% من إجمالي الناتج المحلي وما صار فيها أزمة، فالمفروض أن أمريكا وضعها بالسليم، لكن مو صحيح الكلام. الصناعة في اليابان قادرة أنها ترفع إجمالي الناتج القومي بنسبة أكبر من نسبة ارتفاع الدين العام سنويا. احنا مو مشكلتنا بنسبة الدين العام من إجمالي الناتج المحلي، احنا مشكلتنا نسبة الارتفاع السنوي بكل واحد فيهم، ولازم نسبة الارتفاع في إجمالي الناتج المحلي تكون أكبر من نسبة الارتفاع في الدين العام. والدليل القاطع أن أمريكا صدق عندها مشكلة هي أن الاحتياطي الفدرالي يعني بالفترة الأخيرة بالفائدة السلبية. طبعا مو بس أمريكا، دول ثانية طبقت الفائدة السلبية بعد. شنو يعني الفائدة السلبية؟ يعني خفض الفائدة على الديون اللي تطلع من البنك المركزي. فرضا تبي قرض من بنك أمريكي والبنك ما عنده، عادي البنك يطلب قرض من الاحتياطي الفدرالي بالفائدة اللي يحددها الفدرالي راح يطبع ويعطي البنك الفلوس ويقول له رد لي اياهم مع الفائدة 2.5%. ياخذ المبلغ البنك ويعطيك اياه ويقول لك ترده مع فائدة المركزي او الفدرالي عفوا اللي هي 2.5% او 3.5% مالت البنك، يعني الاجمالي 6%. هالفائدة سنوية على باقي اصل الدين. الفائدة السلبية يعني الفدرالي ينزل 2.5% مالته اللي هي فائدة سنوية إلى 2.25 مثلا. لكن هل قرار الفائدة السلبية بالفترة الحالية صحيح؟ متى المفروض الفدرالي يرفع الفائدة وينزلها؟ يرفعها إذا صار في عنده تضخم بالأسعار. تضخم سببه أن الناس كلها عندها فلوس وما أدري إيش تسوي فيها، ومستعدين يقطون فلوس يمين ويسار بس عشان يشترون اللي يبونه. كذي ترتفع الأسعار، فيرفع الفائدة عشان يعزز قيمة الدولار، فالناس تحط فلوسها ودايع لأن أرباح الودايع بتكون أعلى مع ارتفاع الفائدة، واللي عليه قرض بيدفع فلوس أكثر أو فائدة سنوية أكثر، فتنزل الأسعار إلى المستوى المعقول عالميا، لأن جزء كبير من السيولة قاعد يرجع حق الاحتياط الفدرالي. ومتى المفروض ينزل الفائدة؟ إذا صار عنده انكماش بالأسعار بسبب القحط، الناس ما عندهم فلوس،
فكأنه يشجعهم على الاقتراض عشان تتعدل الأسعار والناس تتشجع على الإنتاج. في وايد دول الفائدة فيها بالماينس، يعني إذا البنك أخذ قرض من الفدرالي يرد أقل من أصل الدين. اللي حصل مع الاحتياطي الفدرالي مو إنه نزل الفائدة عشان انكماش الأسعار بأمريكا مو منخفضة مقارنة بالأسعار العالمية. الاحتياطي الفدرالي نزل الفائدة لأنه يدري أن نسبة الارتفاع بإجمالي الناتج المحلي مو قادرة تقايش نسبة الارتفاع بالدين العام، فقاعد يرقع يمين ويسار بس عشان ما يخسر ثقة المستثمرين والدول بالدولار الأمريكي. المهم، في حال صارت هالأزمة فالدول اللي فيها موارد طاقة طبيعية ما عليها ذاك الخوف، بما في ذلك دول الخليج طبعا، لكن الله يستر على استثماراتنا اللي موجودة برا. بناء عليه دول الخليج راح يكون عندها ليفرج على أمريكا. هالشيء لازم يتم استغلاله في مصالحها بأي شكل من الأشكال، بجذب المصانع القابلة للتصدير من خلال التحفيز بأسعار طاقة منخفضة مثلا، بحكم أن سعر النفط راح يرتفع، وهالشيء من أجل تعزيز الاستدامة الاقتصادية مستقبلا. فرصة مثل هذه ما تتكرر مرة بالعمر. وطبعا خبراءنا بالبنوك المركزية بالخليج أبخص بالإجراءات التحوطية. مثلا بالكويت يفترض خفض حصة الدولار الأمريكي من سلف العملات الداعمة للدينار مثلا، واستبدالها بعملة ثانية أكثر ثبات من الدولار الأمريكي. أما المواطن في الخليج فما عليه خوف إذا كان هو موظف حكومي، أما إذا كان موظف في القطاع الخاص الله يعينه إذا كان قطاع استثماري، ويريح إذا كان في قطاع تعليمي أو استهلاكي أو أي قطاع ما له شغل بالأسواق العالمية. لكن مع ذلك الدولة ملزمة باتخاذ الإجراءات التحوطية للشباب والبنات اللي راح يخسرون وظائفهم، وخاصة أن هالشيء راح يأثر على قطاع البنوك بشكل مباشر لأنهم مقترضين. للأسف في هالأزمة الحسنة الوحيدة بالاقتصاد الخليجي أنه هو اقتصاد نفطي، لكن الله يكون بعون دبي، وكالعادة أبو ظبي يزيد لفرجها على دبي، بس هذا هو الحال. الأزمة يعني تكسر جهة وتفيد جهة. أما التاجر اللي يبحث عن فرص فحط ببالك أن بهالأزمة راح تنخفض قيمة الواردات. استغل هذا الشيء في كل القطاعات، يب مصانعك، يب موادك الأولية، وقع عقود طويلة الأمد بأسعار منخفضة ومن هالكلام. راح نقول ان احنا على ثقة بالمسؤولين، لكن اذا ما طلعوا لنا بشيء صجي بهالأزمة يخدمنا ويخدم الأجيال القادمة فأنتم تفتقرون الملاءة العلمية والإدارية والتمويلية والثقافية وكل شيء. يعطيكم العافية. الستوريات اللي قبل على هالرابط. تصبحون على خير ومع السلامة.